Alors, Azul, bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez très bien. Alors, c'est la troisième vidéo qui concerne les séries chronologiques dans le logiciel Views. Alors, dans la première vidéo, on a l'analyse graphique et du corrélogramme des séries, l'analyse de saisonnalité. Et du باقي ما درناش نقدروا نديروا عليها شي فيديو من بعد. ودرنا التيست دو ديكوفولر وابارتيغ من هذا التيست هذا كنا خرجنا كل سيري واش il s'agit d'un processus اللي هو التي اس ولا الدي اس. Alors, في la deuxième vidéo كنا درنا لا ستاسيوناريزاسيون ديال لي سيري que ce soit بالنسبه لي سيري اللي هما دو تيب تي اس كنا كنحيدو اليمينيو منهم لي في ديال لا طوندونس وكترجع ستاسيونير. وبالنسبه لي سيري اللي هما دو تيب دي اس كنا كنديروا لهم ديفيرونسياسيون باش انهم يرجعوا ستاسيونير. الوغ في لا تروازيام فيديو هذه غادي نديروا لاناليز دي فونكسيون دو كوريلاسيون سامبل اي بارسيل و ابارتيغ من لاناليز دي فونكسيون دو كوريلاسيون سامبل اي بارسيل ديال لي سيري اللي هما ستاسيونير، يعني هذوك اللي رجعنا ستاسيونير. ابارتيغ من هاد لاناليز غادي نديروا لا ديتيرميناسيون ديال لي زوردر ديال بي ديال كو ديال البروسيسوس ارما. وبالنسبه لهاد البوين هذا كاينين بلوز اكسبليكاسيون في لو ديابو سويفون. ابري غادي ندوزو لا فاليداسيون ديال لو موديل وغادي نديروا البريفيزيون باغ ارما. كاين جو بونس في هاد لا فيديو هادي غادي ندير فيها غير لاناليز دي فونكسيون دو كوريلاسيون سامبل بارسيل ولا ديتيرميناسيون دي زوردر بي و كو دو بروسيسوس ارما. حيت لا فيديو غادي تكون طويله سكيف غادي نخلي لا فاليداسيون و البريفيزيون دو موديل تاع لا فيديو الجايه ان شاء الله. الوغ هاد لي زيتاب كاملين من 1 حتى ل 9 سو سون دي زيتاب ديال لا ميثودولوجي دو بوكس اند جينكنز، وهي واحد لا ميثود اللي تيخدموا بها في بزاف كو سوا ديال لي انستيتيوشن بحال مثلا لا بنك سنترال بحال لاش سي بي، وكيخدموا بها حتى الناس في لي بي اف او ديالهم لي بروجي دو فان ديتود. وواحد لو بوين اللي هو تري امبورطون اخر هو انه الناس اللي باقيين عندهم دي بروبليم في لا ستاسيوناريتي راه ضروري خصهم يرجعوا لديك لا فيديو الاولى ياخذوا لي كونسيبت دو باز ويمشيو يزيدوا يقلبوا باش انهم يفهموها مزيان، حيت لا ستاسيوناريتي هي لا باز ديال هادشي كامل. يعني او ما فهمتيش لا ستاسيوناريتي يعني غادي تلقى مشكل في هاد لي بروسيسوس تي اس دي اس، وغادي تلقى مشكل في لي فيديو اللي غادي يجيو من بعد اللي هما ديال لي موديل اللي هما ديناميك، اسافوار لو موديل فار اس فار في اس ام سي او ار دي ال. يعني ضروري خصكم انهم ترجعوا للناس اللي باقي عندهم مشاكل في ستاسيوناريتي يرجعوا يميتريزيو لا ستاسيوناريتي عادي يكملوا. الوغ كيلكو بوين اخرين اللي خصنا نعرفوهم هو انه لا فونكسيون دو كوريلاسيون بارسيل هي اللي كتروبريزونتي لينا اوتو ريغريسيف، بالنسبه لا فونكسيون دو كوريلاسيون سامبل هي اللي كتروبريزونتي لنا لا ام ا اللي هي موين موبيل، ولوردر دانتيغراسيون هو اي. هادشي كامل غادي نشرحوه في لي زيكزامبل على شي سيري في اوفيوز. الوغ واحد لا رومارك اللي هي تري امبورطونت هو انه نو با ديباسي لي 3 بروميير روتار بور نو با بيردre دي انفورماسيون. يعني مورا ما كنمشيو كنخدموا على شي سيري نقدروا نلقاو بزاف ديال لي روتار، نقدروا نلقاو 3 4 5 6 7، ولكن الا خدينا كاع داك لي روتار كاملين راه كل ما كناخذوا لي روتار كل ما تينقصونا لي انفورماسيون. الور لا ماجوريتي ديال لي زيكونوميست وديال لي زيكونوميتر تيقولوا لك اننا غير ما نديباسيوش لي 3 برومي، يعني ناخذوا 3 الاولى بركه. الور بالنسبه لوردر دانتيغراسيون اللي هو هو شحال ديال المرات كيخصنا نديروا ديفيرونسياسيون لواحد لا سيري باش ترجع ستاسيونير. الا مثلا تيخصنا نديروا لها الديفيرونسياسيون جوج المرات يعني يساوي 2. الا كنا تنديروا لها غير مره واحده الديفيرونسياسيون باش ترجع ستاسيونير يعني راه كتساوي 1. وفي الاغلبيه ديال لي زانديكاتور ايكونوميك كتلقى انهم كيرجعوا ستاسيونير ابري لا بروميير ديفيرونسياسيون. برونو ليكزومبل ديال اكس 1 اللي ديجا خدمنا عليها وكنا لقينا il s'agit d'une série اللي هي دي اس افيك ديريف. شنو كيعني دي اس افيك ديريف؟ كيعني انه اكس تي اكس ان تي ايكال اكس ان تي موان 1 بلس سي بلس لي رو. هادشي كيعني لينا ان هاد لا سيري اكس تي اكس ان تي ديال هاد العام ديبون دو اكس تي موان 1. يعني كمثال بي اي بي ديال هذا العام راه هو ديبون ديال البي اي بي ديال العام الفايت. الوغ نو لو ستاسيوناريزون باساج دو ديفيرونس برومي. الوغ ليستيماسيون دو بروسيسوس سو في على باز دو لا سيري ستاسيونير، يعني ديتيرميناسيون ديال بروسيسوس ارما راه كيدار على باز ديال لي سيري اللي هما ستاسيونير. اون غارد سولمون لو بروسيسوس دون لي كوفيسيون سون سيغنيفيكاتيف. هادشي غادي نشوفوه في ليكزامبل باش تفهموا. يعني فاش كنديروا ليستيماسيون ديال واحد لو موديل وكنلقاو واحد الكوفيسيون
كوفيسيون راه ماشي سينيفيكاتيف يعني كان إليمينيو ما كندخلوش في الكومباريزون نستيمي اون كومبار لورسك لي كوفيسيون سون سينيفيكاتيف. هاد البوان وهذا راه نفس الحاجه يعني الا لقيتي شي كوفيسيون ماشي سينيفيكاتيف راه ما كتدخلوش لا كومباريزون. الكريتير دو كومباريزون سي بارابور ا كاي كيشوارت. ميور موديل سي سولوي كي مينيميز لو كريتير دانفورماسيون. هاد ا كاي كيشوارت راه هما لي كريتير دانفورماسيون يعني لو موديل اللي هو كونفونابل ولا اللي غادي ناخذوه هو اللي كيمينيميزي لينا هاد لي زانفورماسيون هادو. الوغ دابا غادي ندوزو للاوفيوز باش نديرو البراتيك ديال هادشي اللي قلنا. غادي نمشيو غادي ناخذوا لا سيري دي اكس 1 يعني لا سيري اللي كنا درنا لها ستاسيوناريزاسيون في لا دوزيام فيديو. كنمشيو الا بغيتي تشوفوا الغراف تشوفوا واش رجعت ستاسيونير ولا لا. كيبان لك الفلوكتياسيون ديالها راه اوتور دو سان موين يعني راه رجعت ستاسيونير. دابا غادي نمشيو حنا اللي تيهمنا في هاد لا فيديو هو نديتيرمينو بي او كو. كنمشيو لو كوريلوغرام باردون شنو الكوريلوغرام. كما شنو قلنا قبيله قلنا باللي راه لوتوكوريلاسيون بارسيال هو اللي كيغوبريزونتي لينا لوتوغريسيف اللي هو ار. وقلنا باللي راه لوتوكوريلاسيون سامبل هو اللي كيغوبريزونتي لينا الام ا اللي هو الموين موبيل. الوغ كما كتلاحظوا هنايا كيتبان لكم لي بروبابيليتي باللي كاع لي بروبابيليتي ديال هنايا سون انفيريور 5%. لي بروبابيليتي اللي هما لي الكو ستاتيستيك كنقولوا هنايا باللي راه il ne s'agit pas d'un marche au hasard. علاش حيت كاع لي بروبابيليتي سون انفيريور 5% يعني لو بروسيس ا ميموار يعني هذا البروسيس راه ماشي مارش او هازار وانما عنده الميموار. il existe donc une représentation dans la classe ARMA يعني راه هذا كينتمي لا فامي ديال لي بروسيسوس ارما. الوغ حنا لا سيري كنا درنا لها ديفيرونس مره واحده ودابا غادي نديتيرمينو غادي نقلبوا على لو موديل اللي هو كونفونابل. يعني هنايا غادي نبقاو ناخذوا لي فالور اللي هما خارجين من هاد لي تري هادو باش تفهموا بلي هاد لي تري راه هما الانترفال دو كونفيونس. يعني كاع هاد لي فالور اللي خارجين من الانترفال دو كونفيونس غادي نحاولوا نسيو بهم. بحال مثلا هذا راه ار1 حيت هو عندها واحد وعندنا حتى R2 وعندنا حتى R3 وإلا هبطنا لتحت نقدروا نلقاو R26 ولكن كما قلنا في لا رومارك ما غاديش نديباسيو 3 يعني غادي ناخذوا هذا وهذا وهذا. ونفس الشيء بالنسبه للام ا اللي هو موين موبيل عندنا ام ا 1 ام ا 2 ام ا 3 ام ا 4 عندنا حتى 6 ولكن حتى هو غادي نتليميتاو غير في 3. الوغ شنو كنديرو كنمشيو لهنايا كنديرو ls دي اكس 1 كنديرو لا كونستانت سي وكنبداو بالاول ار سي ار 1 وهذا تيبان لينا باللي راه لوتوغريسيف دوردر 1 راه سينيفيكاتيف. السيغما غادي نحيدوها حيت السيغما تبان لكم راه ما عندهاش حتى شي اف هنايا حيت هي بالنسبه لا ميثود الاخرى اللي هي ديال الفريزومبلونس شنو نحيدوها. كتمشي الكويك كتمشي الاستيميت ايكويشن كدير ls دي اكس 1 سي ار 1 كتمشي للاوبشنز كدير ls كدير اوكي ls is not defined. انا فاش كتمشيو الايكويشن استيميشن ايكويشن كتحيدو ls حتى هو كيديرها بوحدو دي اكس 1 سي ار ماشي دابا اوكي سي بون. الوغ هنايا بما انه عندنا لي كوفيسيون كو سوا ديال لا كونستانت ولا ديال لوتوغريسيف سينيفيكاتيف يعني غنخليوهم. نمشيو دابا نسيو بشي حد اخر نزيدو ندخلو لوتوغريسيف الثاني R2 حتى هو سينيفيكاتيف. ندخلو الثالث باغ اكزومبل حتى هو سينيفيكاتيف. دابا ندخلو لي موين موبيل ام ا. هنا كما كتلاحظوا مورا ما دخلنا الموين موبيل رجع لينا لوتوغريسيف الثالث ماشي سينيفيكاتيف يعني هذا لو موديل ما غاديش يدخل في
في لا كومباريزون، يعني ما غاديش يدخل في لي موديل اللي غادي نديرو لهم الكومباريزون. وغير باش تعرفوا راه مورا ما دير مثلا لوتور دي اكس 1 راه غادي ترجع راه كتاخذ يعني مورا ما شفنا كاع لي فالور اللي هما سينيفيكاتيف، يعني نقدروا نديروا لا كونستركسيون نديروا واحد لاربر بحال هادي ديال لي بروبابيليتي. كنبقاو نجربوا، كناخذوا مثلا ار 0 و ام 1 اللي هي كتعني ار 1 كتحاول تجرب هادو كاملين، تقدر تجربهم كاملين. تقدر غادي نرجعوا دابا الاوفيوز باش نشوفوا كيفاش كيدار هادشي. كدير باغ اكزومبل كدير لي هادي باش تبقى تبان لينا، كدير ls dx 1 c او ار 1 مثلا. مورا ما كنشوفوا لي كوفيسيون واش سينيفيكاتيف، بعدا مورا ما يكون سينيفيكاتيف كنحاولوا كنكريو واحد لو طابلو بحال هذا مثلا. كنكريو واحد الطابلو كيكون فيه لاكايك، تيكون فيه شوارت، وتيكون فيه كوفيسيون دو ديتيرميناسيون. مثلا ام 1 اللي درت دابا فيه 5.36 في لاكايك، فيه في شوارت 5.41، وبالنسبه لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون فيها 0.57. كدير هادشي اللي موديل كامل باش من بعد تكومباري بيناتهم. مثلا هاد بحال الموديل ام ا 2 لقيتو باللي راه ماشي، راه واحد الكوفيسيون ماشي سينيفيكاتيف، كيف ما دخلتوش هنايا في لا كومباريزون ما بين لي موديل. ما نديرو هذا مثلا ls dx1 c ma2. هنا كما كتلاحظوا بالنسبه للموين موبيل دوردر 2 راه ماشي سينيفيكاتيف، داكشي علاش ما دخلتوش في لو طابلو هنايا، داكشي علاش ما داخلش في لو طابلو. الوغ يمكن لكم عاوتاني ديروا ls dx1 c ودير مثلا r1 ودير r2 وتدخل لي موين موبيل m1 وتشوف واش كاين واش سينيفيكاتيف. هادو كاملين سينيفيكاتيف، يعني نقدروا ندخلوهم لو طابلو ديالنا. مثلا غادي تاخذ 0.71 غادي ديرها في لو طابلو ديالك في لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون. كوفيسيون دو ديتيرميناسيون غادي نمشيو ناخذوا شوارت ولا كايك ديالو اللي كاينين في الاخر، كاينين في اوفيوز. عندك 5.06 في شورت، وعندك 4.98 في اكايك، 4.98 في اكايك و 5.06 في شورت. والكوفيسيون دو ديتيرميناسيون فيها 0.71. داكشي اللي عندنا هنايا. يعني كتبقى كتحاول كتجرب، ومن بعد كتمشي كتشوف شكون هو لو موديل اللي كيمينيميزي لك لو كريتير دانفورماسيون دا كايك جوار. يعني كترجع لو طابلو ديالك وكتحاول تشوف شكون هو اللي عنده لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون كبير وشكون هو اللي عنده لا كايك شوار صغير. مثلا هنا بغينا نديرو لو شوا ما بين هاد لي موديل اللي عندنا، غادي ناخدو ديال ارما دو 1. وباش نتاكدوا غادي كاين واحد لا ميثود اللي هي اوتوماتيك في اوفيوز. لا ميثود اللي هي اوتوماتيك في اوفيوز كتمشي لهاد بروك، نبداو من زيرو، كتدخل لا سير اللي درتي لها ستاسيوناليزاسيون، كتمشي للبروك، كتمشي لاوتوماتيك اريما فوركاستين، كتخليه من 4 اوكي. كتمشي كدير فوركاست كومباريزون ارما كريتيريا ديال الجراف وديال لا والايكويشن اوتبوت تايبل، كدير اوكي. هو لو لوجيسيال كيعطيك ديريكتومون شكون هو لو موديل كونفونابل، شكون هو الموديل اللي غادي تختار باش تخدم به. هنايا عطانا ارما دو 1 هنايا خدا R1 R2 MA1 عطاه 4.98 5.06 و 0.71 بحال هذا اللي لقينا حتى حنا. يعني نفس الشيء بالنسبه لهذا اللي خدينا حتى حنايا ديال ارما دو 1. الوغ نمشيو دابا للدوزيام سيري، لا سيري الثانيه. الوغ قبل ما نمشيو لا سيري الثانيه بلوتو، الوغ من مورا ما لقينا باللي راه ارما دو 1 هو لو موديل كونفونابل. يعني كنمشيو كدير واحد الكومونتير صغير دابري سو طابلو il ressort que le modèle Arma de 1 est retenu, c'est-à-dire que le modèle Arma de 1 parce qu'il minimise les critères d'information AKI كشوار que les autres modèles. alors le modèle Arima هو عندنا في P2 وعندنا في D1 حيت هذا درنا الديفيرونسياسيون مره واحده،
وفي كو عندنا اللي هو موين موبيل سي سولوي لو بلوز اديكوا بور موديليزي نوتر سيري اكس 1. كديروا نفس الشيء على اي سيري كيف ما كان، كو سوا البي بي كو سوا لي بي سي الانديس دي بخي لا كونسوماسيون، اي سيري اللي عندكم كيف ما كان كتطبقوا عليها نفس لي زيتاب. دابا غادي ندوزو لتيرميناسيون دو موديل كونفونابل بور لا سيري اكس 2. نفس الحاجه كتمشي الاوفيوز، كتمشي لا سيري اللي كنتي درتي ليها الديفيرونسياسيون، كتمشي للكوريلوغرام ديالها. اوكي كتمشي كتشوف عاوتاني شكون هما لي فالور اللي هما سينيفيكاتيف. وقبل ما تشوف لي فالور اللي هما سينيفيكاتيف ديال لوتوغريسيف وديال الموين موبيل، كتمشي تشوف بعدا لي بروبابيليتي واش سون انفيريور 5% واش سون سوبيريور 5%. اللي تيبان لك بلي كاع لي بروبابيليتي سون inférieur à 5%. alors عاوتاني راه il ne s'agit pas كدير واحد الكومونتير صغير الريزولطا ديالك، كتقول راه il ne s'agit pas d'un marche au hasard. علاش؟ حيت كاع لي بروبابيليتي اللي عندنا هنايا في الاوتبوت سون inférieur à 5%، يعني راه لو بروسيسوس راه عنده ميموار، لو بروسيسوس اي ا ميموار دونك اون ريبريزونطاسيون دو لا كلاس ديال ارما. يعني دابا بما انه راه il ne s'agit pas d'un marche au hasard يعني دابا خصنا نديتيرمينو لي زوردر، غادي نديتيرمينيو كو و بي. نبداو بلوتوغريسيف اللي هو ار. عندنا الفالور اوتوغريسيف 1 و 2 و 3 سينيفيكاتيف، يعني كيخرجوا من هاد الانترفال دو كونفيونس. ونفس الشيء بالنسبه للموين موبيل اللي هي ام ا، عندنا لا فالور الاولى والثانيه وحتى ال 11 حتى هي سينيفيكاتيف. يعني دابا غنحاولوا عاوتاني نجربوا مانيويلمون هنايا، ومن بعد نديرو بلا ميثود اوتوماتيك ديال لوجيسيال اوفيوز. كنديرو ls دي اكس 2 كدير سي وكتبدا اوتو ريغريسيف الاول، كيخرج لك لوتو ريغريسيف راه سينيفيكاتيف، ولكن تتخرج لك لا كونستونط راه ني با سينيفيكاتيف. يعني غادي نحيدو لا كونستونط، نشوف واش غادي يكون لي في على لوتو ريغريسيف. الوغ لوتو ريغريسيف باقي سينيفيكاتيف. غادي نمشيو دابا ندخلو لوتو ريغريسيف دوردر 2 هو سينيفيكاتيف. يعني اي واحد لقيتوه سينيفيكاتيف هنايا راه كتمشيو كتاخذوا الكوفيسيون دو ديتيرميناسيون ديالو وكتاخذوا لا كايي كيشوار ديالو كتدخلوهم لو طابلو باش من بعد دير لا كومباريزون. هو شوارز وهو كايك. اون فوا تلقى واحد لو موديل اللي فيه غير واحد من هاد لي كوفيسيون ماشي سينيفيكاتيف راه كتانوليه كتاليميني. ار 3 باغ اكزومبل نشوف واش غادي يكون با سينيفيكاتيف. حتى هو يمكن لك تدخلوا لو طابلو. دخلوا دابا الموين موبيل ام ا 1 هنا كما كتلاحظوا مورا ما دخلنا الموين موبيل دوردر 1 هادو كاملين رجعوا لنا ماشي سينيفيكاتيف. كيف غادي نحيدو الاول والثاني ديال لوطو ريغريسيف ونجربوا بارما ارما حتى هما سينيفيكاتيف، يعني يمكن لك تدخلهم لو طابلو. وتوجور كناخذوا لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون و لا كايي كي اشوار اللي هما لي كريتير دانفورماسيون. هنا باش تفيريفي داكشي اللي مورا ما دير لو طابلو مثلا وتختار شي موديل باش تفيريفي واش داكشي اللي لقيتيه هو هذوك اللي ما جاي، غادي تمشي غادي دير عاوتاني غادي دير برو كدير لوتوماتيك اريما فوركاستين دير 4 هنايا، وهنا غادي تكوشي هادو كاملين فوركاست وارما ديال يخرج لك الكريتير بلا طابلو بالغراف ولو تبوت وكدير اوكي وكيخرج لك. الور نمشيو لا طابل حيت ديجا خدمت هادشي. بالنسبه لا طابل ديال لا سيري ديال اكس 2 اللي ما فيهمش لي فالور راه لي موديل اللي فيهم لي كوفيسيون ني سون با سينيفيكاتيف. داكشي علاش ما دخلتهمش هنايا بحال مثلا الموين موبيل دوردر 2 لوطو ريغريسيف دوردر 3 و ارما 2. الوغ الا بغيتي دير لا كومباريزون ما بين هادو كاملين غادي تلقى باللي راه لو موديل ارما 1 هو اللي هو لو غوتوني هو لو كونفونابل، هو اللي عنده كريتير دانفورماسيون كو سوا ديال اكاي ولا ديال شور هما اللي عندهم صغار بارابور الاخرين، وعنده لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون كبير بارابور الاخرين. الور كتمشي كدير ابري لو طابلو il ressort que le modèle ARMA 1 est retenu, c'est-à-dire que هاد لو موديل ديال ARMA 1 حيت il minimise les critères d'information accueillis qui short par rapport aux autres modèles de le modèle ARMA ديال P égale à 1 ou D égale à 1 ou Q égale à 1 c'est celui le plus adéquat pour modéliser notre série X2.
باردون راه x2. الوغ بور ريكابيتولي كنمشيو للكوريلوغرام كناخذوا شنو هما لي فالور اللي هما سينيفيكاتيف، نحاولوا نيسيو بهاد لي موديل كاملين، واي واحد اللي لقينا فيه لي كوفيسيون سينيفيكاتيف كندخلوه لواحد لو طابلو، كنكري واحد لو طابلو كنحطوا فيه لي زانفورماسيون ديال كل موديل اللي هو سينيفيكاتيف. من بعد لو طابلو يكون بحال هذا، من بعد كتمشي كتختار شكون هو لو موديل بارمي هادو اللي فيه لاكاي كيشوارد اللي هما صغارين بارابور لكاع لي موديل، وراه اوتوماتيكمون تيكون عنده لو كوفيسيون دو ديتيرميناسيون كبير بارابور الاخرين. كل ما هادو كيرجعوا صغار كل ما ار او كاري كيرجع كبير. وكتمشي كدير واحد الريزولطا صغيره كتقول باللي راه هاد لو موديل هو اللي غوتونو، علاش؟ حيت هو اللي عنده هو اللي كيمينيميزي لينا لي كريتير دانفورماسيون اكاي كيشوار. وبالنسبه اللي عنده شي كيسيون ولا شي حاجه يصيفط ليا سوا حط لي الكومونتير في لاشين ولا يصيفط لي في الكونت فيسبوك ديالي ولا في لاباج، وهي لاباج اللي بغى يصيفط شي كيسيون ولا شي حاجه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك و سبسكرايب. حتى لا فيديو بروشين ان شاء الله.